مديحة كامل ممثلة مصرية ولدت في مدينة الإسكندرية عام 48، التحقت بكلية الآداب في جامعة عين شمس. بدأت مشوارها الفني عام 64 بأدوار صغيرة في السينما والمسرح، وتدرجت في الأدوار الثانوية حتى حصلت على دور البطولة أمام الفنان فريد شوقي، ثم اختفت بعد ذلك نحو عامين، ثم عادت من جديد لتمثل في أدوار لم تجلب لها الشهرة الواسعة ولكنها حققت انتشارا كبيرا. توفيت في منزلها عام 97 بعد صراع مع المرض.